استقبال شيرين وسيدرا لنارين بيوتي في المطار، الصالة تفاجئهم. شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع شيرين وسيدرا اللي قاموا باستقبال نارين بيوتي في المطار. أترككم مع اللقطة. انتي اختي اختي اختي. نمر إلى أصالة المالح اللي كشفت عن سفرها إلى دبي لوحدها لأنه أنس تعب فجأة. أترككم مع المقطع. للتنظيف، للغسيل، للضب الشناتي. And look what mommy made me. عملت لها الليستة لميلا كيف تعمل ال pancakes بغيابي. Yeah, mommy's gonna make. So mommy said that when Sarah. Oh, I love you. So في كتير منكم عم تبعتوا لي انه انس ليش ما جاي. So yeah، للاسف الخطة كانت انه انس كان مفروض يجي وحتى كلنا نروح على دبي، بس مرض يعني بيحكي لكم عنا، حتعرفوا بعدين.